بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. شلونكم حبايبي؟ يا رب الكل يكون بخير وصحة وعافية. ورجعت لكم اليوم بعد غياب طويل. طبعا أنا متقطعة أصور لأن أشوف ماكو أي حماس وأي تشجيع، فصرت أصور فشي قليل. فاليوم طلبوا مني كبة الجريش عائلتي، فرادوا يشوفون طريقتها على اليوتيوب حتى يطبقوها. فراح اسوي اليوم عجينة الجريش، كبة الجريش قدامكم. هذا عندي هنا كيلو، انا ما راح استخدم كيلو بنات، راح استخدم نص كيلو. وهاي جانتنا الحلوة الحبابة. فراح استخدم هنا نص كيلو. بسم الله الرحمن الرحيم. باعوا، بسم الله الرحمن الرحيم. هاي الكمية راح استخدمها، هاي تقريبا تطلع 20 كوباية او اقل، ما اعرف، حسب شوي ازيد على مود احسب حساب العشاء. اللهم صل على سيدنا محمد. تقريبا يعني اقل النص بقى، مو ربع بس اقل من النص. زين، ما اخلي كل شيء، انا هاي طريقتي بنات. شوفوا هاي الكمية، بسم الله الرحمن الرحيم. هاي هذا الملح شوية، بسم الله الرحمن الرحيم، ما اكثر ملحها. هاي طريقتي الها. ايش راح اسوي هسه؟ هاي خلصناها، هاي الاشياء على صفحة. هذا المي، فأني ما أعرف عجينتي تحب مي أو قليل، ما أعرف، حسب الكمية راح أخليها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا يعني هذا يحب مي. شوفوا بنات، هاي طريقة تحب مي. شلون أعرفها تحب مي؟ من دبتها بيها راس. اللهم صل على سيدنا محمد. هسه هيجي وراح أعوفها ربع ساعة، وهذا المي أبقي يمها وأغطيها. هذا الخاوي مالتنا ربع ساعة وارجع لها، انتظروني بنات. شوفوا ما شاء الله، شوفوا عجينتنا هيجي، معناها تحتاج بعد مي. فهاي ورا ربع ساعة اني رجعت لها. شوفوا لازم هيجي ابثثها، تبثث، احنا نقول نفتتها، تفتت هيجي مثل الكليتشة. بس هاي قلت لكم مو نص كيلو، صارت شوية زيادة لان اني ما عندي اصلا بالمجمدة، يعني مخلصة. بس راح اضيف لها شويه مي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اني كنت من الظالمين، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. شوفوا بنات، بعد تحتاج شويه، لان مثل ما قلت لكم هاي النوع من العجين تحتاج الى مي. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا شلون هسه هيجي، مهم هنا ربع ساعه وارجع لها الى ان تصير مثل ان شاء الله انا اعرف انه هي صارت او ما صارت، ونفس كميه المي راح ابقى لو احتاج لو كفايه. انتظروني. هسه بنات شوفوا بدت تصير مثل العلج، شويه مثل العلج. ايش راح اسوي بهاي الحاله اني؟ شوفوا يعني بدت تنعجن. هسه ايش راح اسوي؟ اسمي بسم الله الرحمن الرحيم وابدي همينه هيك اجعصها بايدي شويه شويه، ما اخلي هوايه مي، انقع ايدي. شوفوا اللهم صل على سيدنا محمد، حتى لا تصير قويه اعجنها شويه. ما شاء الله تبارك الله. شويه راح انقعها شويه شويه حتى تصير قليله قلبي باللف. اللهم صل على كامل النور. شوفوا بنات، يعني هاي الدرجه خلينا نقول 3/4 كيلو مو كيلو. شوفوا لا تخافين منها، لان اني اجيبها ترى جاهزه من العطار. اقول لها اريد عجينه كبه الجريش، بس اضيف لها من عندي، اقول لها خليني مال عادل خاشوقه اكل سميت. شوفوا ما شاء الله شلون اعرفها زينه ولا مو زينه، بس مع العجينه مالتي. صلي على محمد وعلى محمد. باعوها وبعد راح الينها حتى من اجي اعجنها والفها واسلكها ما تصير صلبه وقويه بنات، لان السميد ينطي قوه لها حتى لا تتفلش. بس اكملها عجن وارجع لكم. بس هاي الدركه بعد ما احتاج غير خاشوقتين طعم، باعوا بس هيجي وكافي. هذا المي اللي انا خليته مال عادل قلاصين وشويه، قلاصين وشويه، قلاص الانجور. اللهم صل. هسه اكمل وارجع لكم. هسه بنات شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، هسه كملتها اني، بس ابدي الفها وياكم وافور المي واراويكم شكلها النهائي. شوفوا شلون عجينه ما شاء الله. باعوا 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 علج تبارك الرحمن. شوفوها شلون تدعمه. هسه اكملها، اخليها ترتاح فد 10 دقائق وارجع الف وياكم، انتظروني حبايبي. هسه بنات شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، شوفوا هاي عجينتنا شلون صارت. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوها، شوفوها شلون طريه، بس باعوها. هسه راح الف هاي حشوتنا، انا مسويتها الحشوه بالقناه. واصلا العجينة هاي انا مسويتها، بس اليوم باختصار سويتها بطريقة مختصره. شوفوا ما شاء الله، بردت الحشوه، بس باعوا العجينة شلون. اللي ما تعرف تلف تتعلم بنات، شوفوا شلون سهلة وبسيطه. بسم الله الرحمن الرحيم. كل ما تخففيها كل ما تسيطرين عليها وتطلع طيبة وخفيفة لما تسلقيها. شوفوا هسه اني هيجي، اكو بيهم بالخياره، اكو بيهم باي شيء يخلوها، اكو بيهم يسووها دائريه. بسم الله الرحمن الرحيم. والزايد بنات قصوه، شوفوا هيجي ما شاء الله تبارك الرحمن. أنا ما أحبها كبيرة بنات، شوفوها شوفوها، ما أحبها كبيرة كلش. هاي الثانية بس شوفوا العجينة شلونها. هسه راح أكمل، راح أجرب التليفون حتى يبين واضح شوية. شوفوا بنات، شوفوا شلون هشه سريعة ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. شوفوها، شوفوا قلت لكم زيادة نذبها. ما تريد روح القاضي. هسه راح اكمل اني شغلي وارجع اراويكم كل شيء شلون اسلقها وشلون اكملها. انتظروني حبايب. هسه بنات شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، هذا راح يكون عشانا لهذا اليوم. خل اراويكم الكبه على اصولها. طبعا اني بعدي حارة ودا اسلق بعدني، بس طلعت وجبة للجوعانين سريع. بسم الله. بس باع السكينة شلون تنزل، بس باع. اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. خلينا نذوق. ما شاء الله تبارك الله علينا وعلى عيونكم مليون صحة وعافية. لا تنسوني لايك واشتراك ودعم للقناة. أحبكم، مع ألف سلامة.